نفسك تاخد قرض بس دايما بترجع خطوة لورا بسبب الضامن والإجراءات اللي ما بتخلصش؟ خلاص انت دلوقتي تقدر تاخد الخطوة دي وانت مطمن وتقدم على القرض اللي انت عايزه. اصل في اكتر من بنك دلوقتي بيقدم لك قروض من غير ضامن، بس ايه تفاصيل القروض دي ومين البنوك اللي بتقدمها وايه شروطها؟ كل دي تفاصيل هتعرفها معانا في الفيديو ده. القروض بقت حل سريع لناس كتير، سواء بقى علشان الجواز أو علشان يشتروا عربية أو حتى عشان يبدأوا مشروع صغير. بس المشكلة اللي بتقف قدام ناس كتير هي مشكلة الضامن. بس خلاص في أكتر من بنك في مصر بيقدم لك القرض الشخصي بدون ضامن، وأول بنك معانا هو البنك الأهلي المصري، واللي بيعتبر من أكتر البنوك اللي عليها إقبال في القروض الشخصية. البنك الأهلي بيقدم لك قرض شخصي للموظفين بدون ضامن، مخصص للعاملين في الجهات الحكومية وهيئات القطاع العام وقطاع الأعمال. قيمة القرض ممكن توصل لحد 200,000 جنيه، وفترة السداد بتوصل ل4 سنين. أهم ميزة هنا إن البنك بيوفر تأمين مجاني على الحياة طول فترة القرض، وعلشان تقدر تستفيد من القرض في شوية شروط بسيطة كده لازم تاخد بالك منها. أول حاجة يكون سنك من 21 لحد 60 سنة عند نهاية القرض، والمستندات المطلوبة هي صورة البطاقة وخطاب معتمد من جهة العمل موضح فيه المرتب وتاريخ التعيين، وكمان فاتورة كهرباء حديثة. مش بس كده، البنك الأهلي كمان عامل برامج تمويل أكبر لبعض الفئات من الموظفين، يعني مثلا موظفين القطاع الخاص بالبترول والغاز ممكن يوصل القرض معاهم ل 500,000 جنيه، وفترة السداد توصل ل4 سنين. لو أنت شغال في شركة كبيرة أو شركة متعددة الجنسيات ممكن القرض يوصل ل 750,000 جنيه، فترة السداد ممكن توصل وقتها ل5 سنين. أما بقى لو أنت موظف بنك فالموضوع بيكون أكبر شوية، والقرض ممكن يوصل ل1,500,000، وفترة السداد ممكن توصل ل10 سنين. لو بصينا على بنك مصر هنلاقي إنه كمان بيقدم واحد من أكبر برامج القروض الشخصية للموظفين في مصر. القرض ممكن يوصل لحد 3 مليون جنيه للموظفين في القطاع الحكومي أو الخاص، وفترات السداد ممكن توصل ل 12 سنة، وده بيدي مرونة كبيرة في القسط الشهري. ومن شروط القرض إن يكون سن العميل من 21 سنة لحد 60 سنة عند نهاية القرض. الحد الأدنى للدخل 1000 جنيه لو المرتب بيتحول للبنك، أو 2000 جنيه لو من غير تحويل. المستندات المطلوبة هي صورة بطاقة الرقم القومي وإيصال مرافق حديث وبيان مفردات مرتب وكشف حساب بنكي آخر 6 شهور، وده على حسب موقع بنكير. لو كملنا مع بنك القاهرة هنلاقي إنه بيقدم قرض شخصي مناسب جدا لموظفي الحكومة والقطاع العام. قيمة القرض ممكن توصل لغاية 2 مليون جنيه، وفترة السداد ممكن توصل ل 15 سنة كاملة، ودي من أطول فترات السداد في السوق. سعر الفايدة بيكون متناقص، يعني بيقل مع الوقت، وده بيساعد إن القسط يبقى أخف مع مرور السنين. القرض كمان بيشمل تأمين على الحياة طول مدة السداد. وفي نفس الاتجاه بنك ناصر الاجتماعي بيقدم نوع مختلف من القروض هدفه دعم الأسر وتحسين مستوى المعيشة. البنك بيوفر قرض شخصي ممكن يتاخد بالبطاقة بس، ويبدأ من حوالي 10,000 جنيه، وفترة السداد ممكن توصل ل3 سنين. القرض ده متاح لأصحاب المرتبات والمعاشات وورثة المعاشات. ولو رحنا لبنك QNB الأهلي هنلاقي إنه بيقدم قرض شخصي مرن جدا للموظفين. مدة القرض ممكن تبدأ من 6 شهور وتوصل ل 84 شهر. قيمة القرض ممكن توصل ل 500,000 جنيه لأصحاب الدخل المتوسط و2 مليون ونص لأصحاب الدخل الأعلى. أما بنك اسكندرية فبيقدم تمويل شخصي بضمان الوظيفة، وده مناسب جدا للموظفين في الشركات الخاصة. قيمة القرض ممكن توصل ل 3 مليون جنيه، وفترة السداد ممكن توصل ل10 سنين. القرض بيشمل تأمين على الحياة طول مدة التمويل، وده حسب صفحة البنك الرسمية. بنك أبو ظبي الأول في مصر كمان بيقدم قرض شخصي بدون ضامن بحد أقصى ممكن يوصل ل 3 مليون جنيه لبعض العملاء. فترة السداد ممكن توصل ل7 سنين، وكمان بيوفر أسعار عائد تنافسية وإجراءات بسيطة للتقديم. لو جينا لبنك التعمير والإسكان هنلاقي إنه بيقدم قرض شخصي بدون ضامن للعاملين في القطاع الخاص بحد أدنى مليون جنيه لو المرتب بيتحول للبنك، و500,000 جنيه لو مفيش تحويل. القرض ده بيشمل تأمين على الحياة مجانا، فترات السداد ممكن توصل ل10 سنين، وده حسب الصفحة الرسمية للبنك. وفي بنوك كتير ممكن تقدم قروض مشابهة زي البنك العربي الإفريقي الدولي اللي بيقدم قروض شخصية بمبالغ كبيرة للموظفين حسب المرتب وفترة السداد. لو حد بيفضل التمويل المتوافق مع الشريعة الإسلامية فبنك فيصل الإسلامي بيقدم تمويل شخصي بنظام المرابحة. قيمة التمويل ممكن توصل ل 2 مليون جنيه، وفترة السداد ممكن توصل ل7 سنين مع تأمين تكافلي على الحياة. لكن قبل ما تاخد أي قرض لازم تفكر كويس، بص على نسبة الفايدة وفترة السداد والقسط الشهري وشوفه مناسب لمرتبك ولا لا. القرض ممكن يكون حل ممتاز لو استخدمته صح، سواء في مشروع أو استثمار أو حاجة مهمة في حياتك. دلوقتي قول لنا في التعليقات، لو أنت موظف وقدامك فرصة تاخد قرض بدون ضامن هتاخد أنهي قرض من أنهي بنك؟